عرافة بحضور الغياب. في خيمة غجرية أندلسية حدثتني فقالت: ستشرق الشمس من جبينك ذات يوم، سترتعش مدن الثلج وتذوب بين ضفائرك آهات الغياب، ستسافرين كثيرا بحثا عن أناك المقيدة خلف الأبواب، ستزرعين وردا زمرديا لكن ستثمرين الأشواك. يا صغيرتي، قلبك العنيد تفطر يوما لا تبكي ولا تقفي في منتصف البساتين، أحلامك الحبلى بالحصاد تحتاج إلى صبر طويل، إلى ذهاب وإياب، إلى مرآة شفافة تعصر هموم الليل من أثداء الذياب. يا صغيرتي، سينمو جنين الدهشة في رحم الأمنيات، سيقتل شبق الظنون ويبدد عيون السراب، سيهديك الزمن زهر البنفسج كي تعطري فيه مسامات الثياب. ستضحكين كثيرا يا صغيرتي، ثم فجأة تبكين بلا أسباب. لا تسألي القدر لما بحق الكون أنشأت اليباب، بل تمردي روحا نزعت الخريف من أفواه العجاب. كوني أنثى استثنائية لا تبعثرك ألوان العتاب، لا تهزك ريح الأسئلة التي تتصاعد بلا جواب. وسيأتي فجر يشق من قصور وجدك العباب، سيعتلي سماوات قلبك ويحاصرك بالغيوم. كوني مطرا ساقطا من عينيه، كوني قبلة هاربة من شفتيه، كوني حرفا متمردا في ناظريه، كوني أنثى عصية على الخراب. كوني أنثى يا صغيرتي، ولتنتحر قنافذ الأعراب. لا تنتظر غيمة أخرى في رسائل البحر، الغياب خشخشة خريف، الانتظار كومة دخان، تبعثرني الريح تصفح حرائق غيمتي، أهيم في أناي، الدمعة المتكلسة تغيب حين يشتد الحنين. لا تنتظر غيمة أخرى في رسائل البحر، لم أعد بحاجة إلى كأس مالح بالصور، وحدها صور الأمس تكفيني لأصنع عصير الوهن، وأنتظر ما تبقى مني.